خلاص معناته ان هيك عزومه مقلوبه محترمه. حياك الله. بس خليها تكون عزومه مقلوبه عمار. ايه خليها تكون عزومه عمار الحطب يعني. يلا بغب عناكم نطلع طشه وبنطلع بنسوي الكنافه على نطلع على الحطب. حلو خلاص دكوك السبت يا رب. لحد خليها الاثنين اي يوم محسوبك صاير. قاعد تسجل تودينا البداية. لا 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 موقف. زبط عبوز زبط بعدين هن كلهم من غزة يعني فلسطينيين حبيبي فلسطين فلسطيني كلهم من كل البلاد والمدن حبيبي طلع يا العبوز يا جاهزات ال وصل عبوز على الحدود عملوا فيديو وصل عبوز مغطى بالله يا عبود مغطى لهم اياها على الجروب وصل عبود يا شباب مغطى لهم اياها ما شاء الله مغطى لهم اياها مغطى لهم اياها كنافه الله مغطى لهم اياها يم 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 العب يا سمك الله شو يا سمك يا سمك راحت عنك ابو عبد الرحمن تفضل عبد الرحمن ابو عبدو تفضل راحت عنك ابو عبد الرحمن مغطى ثانيه يا خيستي يا خيستي يا لهو يا لهو يا ابو عبوس الله يسلم ايديك يا شيخ زود يا اخي زود مقلوب مقلوب جايين يا سلام على الانعام كيف تنام وكيف تنام ما اخذناش حبوب السكر يا حبيبي الله يعوض علينا ويخلف سكره خفيفه سكره خفيف انت اللي خفيف يا حلو الله يسعدك يلا ظبط هذه هنا خطوه هذه كمان يعطيك العافية يا عبود الله يعافيهم الشباب لايف طازة الله يجاوبك يا عبود عشت عاشوا مرحبا بو ظبط الحال يعطيك العافية يا بركان حبيب الله يعافيك يسلم ابو ركان عاصف حبيبي سلامتك ابو يوسف ابو يوسف حبيبي